يما هدول احفادي محلاهن، يسعد لي اياد، بموت عليهن. بكفوا زيي. حبايبي. ايش حبايبي؟ بقول لك مليتيني مي، طلع اجري كلياتن مي. متاسفه يا ام كريم، ما انتبهت لكيش، ما شفتكيش عزا. مش شايفتني؟ لا مش شايفتك. يما مقواكي. إيه ما انتبهتش. انتبهي المرة الجاية فوزية. طيب طيب، شلبي يا جارتي شلبي. الهنية. إيه حبايبي ما انتبهتش. عزا محلاها اللعبة هاي. عليك يا فوزية، مليتيني مي يا فوزية. حبايبي ما انتبهت لكيش يا ام كريم. هاي المرة الثانية يا فوزية، عيب عليك يعني تعمليها خصوصي. والله مش عن قصد عزا. مش عن قصد؟ الدنيا شمس ما حكيتش منيح. ايه هاي لابسة نظارات وهيك عم تقطي شوي شوي. شو بدي اساوي؟ انتبهي المرة الثالثة. يلا امسحيها بالدقن. امسحها بالدقن. حبايبي. حبايبي. ايوه شلبي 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 يا ام كريم. اوف. حبايبي. حبايبي وليك يا فوزية يا جارتي الهنية. ما شفتكيش يا ام كريم. شو هالنهار هاد؟ يلا بتبردي بتبردي. حبايبي عليكي يا فوزية، شو هالنهار؟ راح نعمل حفلة. بتحبونا؟ بتحبوا تضلكوا تشوفونا؟ تنسوش تكبسوا على subscribe مرة واحدة وخلاص.